السلام. عمرك جلستي مع راسك في شي ليلة سكتات فيه الحركة وشتي في القناة ديال البيت وتسائلتي واش هاد الحياة اللي عايشها دابا هي بصح اللي كنت كنستحقها؟ بينك وبين راسك عارف بلي عندك كفاءات، طاقة وافكار واعرة، ولكن في كل مرة كتجمع الوقفة وكتقول غدا غنبدا ال projet ديالي، غدا غنبدل هاد الخدمة، او غدا غنتعلم مهارة جديدة. كتوقع شي حاجة غريبة بحال الا شي يد خفيه كتجر من الله، كتجيك ديك الطبوحيط او العجز، وكيرجع الخوف من الفشل ومن كلام الناس يسيطر عليك. الكاتبة جين سينسيرو كتابها الشهيرة انت قوة المذهلة كتحط صبعها على واحد الجرح غارق في المجتمع ديالنا، كتقول لك واحد الحقيقة صادمه: العائق الوحيد اللي واقف بينه وبين النجاح ماشي هو الزهر، ماشي هي الظروف، وماشي هو الاقتصاد. العائق الحقيقي هو انت اللي حابس راسك بيدك بلا ما تعيق. كيفاش هاد القضية؟ الكاتبة كتدخل لداخل ديال العقل البشري وكتشرح لينا باللي كل واحد فينا مقسوم جوج ديال الشخصيات عايشين في صراع دائم وسط راسو. الشخصية الاولى هي